مراكش. بطبيعة الحال عندنا خدمة هنا فيها، ولكن كاين عندنا واحد ال plan، هو اننا جينا لوطيل ديال كريستيانو رونالدو اللي كاين في مراكش. الاكثرية اللي كاين مصورينو من برا. اليوم انا غادي نصورو لكم من الداخل. نمشيو لل chambre ديالنا. انتم شوفوا الاخوان، هذه هي la chambre. كاين هنا كوزينه صغيره. الزهر اللي عندي هو عطاوني واحد mini suite، وهاد ال suite فيها mini salon اللي شفتو دابا، فيها بالكون كيطلع على واحد الاطلاله اللي هي زوينة على هاد ال village اللي عاد دار جديد. صراحة فيه منظر زوين، لا نهار ولا ليل كما كتشوفوا. من بعد غادي نمشيو لبيت النعاس. يعني chambre زوينة كبيرة، فيها بحال تقولوا deux chambres، يعني un deux. كاين هذا بيت النعاس، ولكن المشكل اللي كاين في بيت النعاس هو الدوش، يعني ما عندوش بحال تقولوا ما عندوش الباب، كيطل نيشان على بيت النعاس كما كتشوفوا. ها هو ال chambre الا كانت باردة راه كيجيك البرد في الدوش، كانت سخونة راه عادي. ونفس الاطلاله اللي كاينه لا في البالكون اللي كاين قبل ولا هنا. ارتاحوا شوية، هاد البلاصة عندها مواليها ماشي ديالي. هنا الفطور يعني داخل في ال chambre، يعني في الثمن ديال ال chambre ديالها. فطور زوين الصراحة، كيشبع مزيان. غادي نجلسوا فيه ان شاء الله الرحمن الرحيم واحد 9 ايام في اطار يعني التغطية تاع المهرجان الدولي للفيلم اللي كاين في مراكش. ايوا نتمنوا ان شاء الله الرحمن الرحيم الا لقينا ما نصوروا لكم في هاد 9 ايام هادي راه غنصوروا لكم، ما لقيناش راه غادي نديروا لكم عاوتاني الكواليس كما القاعدة. بغيت ن partager معكم يعني هاد ال vlog هذا، mini vlog، يعني باش تشوفوا نتوما ال côté ديال هاد l'hôtel اللي هو جديد في مراكش. كاين des hôtels اخرين اللي هما تا هما زوينين بحال المامونيه، بحال يعني كاين des hôtels اللي هما زوينين، ولكن الثمن ديالهم غالي بزاف صراحة. حتى هذا هنا تا هو غالي بزاف، ولكن الخدمة فيه حتى هي زوينة، يعني ثمن هكا هكا وفي المتناول ديال الجميع. الثمن انا ما خلصتش صراحة، لحقاش كما قلت لكم يعني جاي في اطار تغطيه اعلامية اللي ما مخلصوش، ولكن في هاد الوقيته كما قالوا لي يعني داير بين 1500 درهم حتى ل 2500 درهم la chambre. ما تنهضروش على هذوك les suites ال VIP. تبارك الله عليكم، ونتلاقاو في vlog جاي ان شاء الله.